السلام عليكم ناس الكره. اليوم الحالة ديال البطولة ما كتبشرش بالخير، وفي هذه الحلقة قررنا اننا نهضروا ونفصلوا ونعرفوا علاش وصلوا les clubs ديالنا لهذه الحاله. هادشي الا حيدتي ثلاثة ولا اربعة الفراقي اللي كيكونوا financièrement stables، وغادي نعرفوا علاش، الباقي كله en faillite، بطوله كاملة دايرة faillite. في مقابل المنتخبات الوطنية تحت لواء الجامعة الملكية لكرة القدم، الامور كلشي على ما يرام، scouting خدام، la formation خدامه، فيترينا اللي كتبين لنا كلشي مزيان مخبيه وراها واحد الغابة ديال المشاكل، المشاكل اللي كاينه في الكره المغربية au niveau des clubs، واللي غادي تلحق علينا لاننا قدام من غير كاس افريقيا 2025 اللي غادي ننظموا، غننظموا حتى كاس العالم ان شاء الله 2030. ومع اقتراب هذه المنافسة اعين كلها غتكون علينا، وماشي على المنتخبات ديالنا بوحدها ولكن على الحالات الكره في المغرب، حاله اللي ما كتبشرش بالخير. شنو اللي وصلنا لها؟ كلشي هادشي غادي نفصلوه ضربه ضربه في الحلقة ديال اليوم ديال الناس الكره. ربما ما غادي نفيدكم في حتى شي حاجة فاش غادي نذكركم باللي المغرب في 5 سنين اللي جاية غادي ينظم تظاهرات كروية بزاف. المغرب داير الكره وسيلة للتنمية ديالو، يعني الا نظمنا هاد التظاهرات اللي غادي يلعبوا فيها غير الكره، حداها غادي يجيو مشاريع ومشاريع كبيرة اللي خصهم يخليو المغرب متقدم، باش ان شاء الله ملي توصل 2030 نكونوا واجدين باش ننظموا اكبر تظاهرة كروية ربما في التاريخ. donc العادي هو انها تبدا مقارنات. حبيبنا جارنا كي دايرة حالته، ملي كنتفرجوا في البطولة ديال الاسبان رحنا كاملين كنتفرجوا كنتمتعوا بالريال والبارسا والاتليتيكو، اي حاجه، اجمل كره ربما كتلعب في العالم اللي كتلعب في الاسبان. البرتغال عندهم فروق، شفنا بنفيكا، شفنا سبورتينغ اللي كانت باموريم، شفنا بورتو فريق تاريخي، شفنا براغا ملي كتلعب l'Europa League à l'époque. هادشي كله تنعرفوه. الا خدينا مقارنة ما بين les fédérations اللي غادي ينظموا هاد كاس العالم، غادي نلقاو باللي ça se voit مشاكل كاينه اكثر. يمكن ان ال fédération ديالنا اللي واخده le lead في ال dossier 2030، لدرجة ان كلشي كيجي عندنا لاننا بوحدنا référence، لان كانوا مشاكل في الاسبان. البرتغال ما باغينش يكونوا هما اللي جارين ال projet لانهم اصلا ما باغينش بزاف الماتشات يتلعبوا عندهم، donc بقى le lead naturellement مشى عند المغرب اللي تخاد في ال dossier. كنقولوا واو حنا كبار، منتخب غادي مزيان، منتخب كيتحسن، غادي نلعبوا كاس افريقيا في الدار ربما نديوها. هادشي كامل كيبقى des détails. علاش؟ لان le pain quotidien ديالنا والحاجة اللي كنشوفوها كل نهار ما كتبشرش بالخير. كي قلت لكم في الاول ديال الحلقه، l'état ديال الفراقي état catastrophique. حيد الفتح، حيد بركان، حيد توارقه، حيد les FAR، كلشي عايش ازمات ماليه. وازمات ماليه ما كنقولوش غير ماليه يعني الكره غتبقى تلعب، واحد النهار الكره غتحبس. لان اليوم le nerf de la guerre في الكره واصل المشكل في الكره وعلاش الناس كيلعبوا الكره ما بقاتش غير المتعه، ولات باش يديروا الفلوس. ولا ما بقاوش فلوس، غنبداو نشوفوا كيفاش اللعابه كيفضلوا انهم يمشيو لبلاد ماشي stable politiquement بحال ليبيا، وماشي اي لعابه، بعض المرات les stars ديال الفراقي، على انهم يلعبوا في بلادهم. من ديما ليبيا كتجيب لعابه، من ديما ليبيا عندها الفلوس، ولكن ديما كانت ليبيا stable. ملي ما بقات stable ليبيا، بقاوش الناس كيمشيو لليبيا. اليوم même si البلاد تما مقسومة على جوج، ناس مقررين انهم يخاطروا ربما ب carrière ديالهم الا قدر الله، وهادشي اللي ما كنتمناوش، توقع شي حاجة وتحبس ال championnat، يدخلوا فلوس، يشدوا فلوس مضمونه، بلاص ما يبقاو في بطوله دي شد نوبتك عند ال litige. وهذا خيار اللي انا ما كنلومش عليه اللعابه، لان في الاخر خصهم يضمنوا مستقبلهم. ولكن هاد الهجرة ديال اللعابه اللي ماشي اي لعابه، كي قلت لكم، البلاد اللي فيها بطوله يلا كتعاود تحيي راسها، خلاتني نرجع للور ونقول واش هذه بطوله ديال المنتخب اللي وصل الرابع في كاس العالم اللي فات؟ واش الرابع في كاس العالم اللي فات الكره ديالو tellement ما بقى فيها ما يدار، كل اللعابه كيقرروا انهم يمشيو لليبيا؟ مع كامل احتراماتي لليبيا، كاين كنهضروا على بطوله اللي حنا كنسميوها، كلشي كنسمعوا حنا رابع العالم، رابع العالم، رابع. اش اخبار بطولتنا؟ حيت في الاخر فين كيدوروا العينين، فين كيكونوا المشاكل، فين كيخرجوا المشاكل؟ من الداخل. عندك المغرب ما بقى قادر حتى واحد ي investir في les clubs ديالو، و le système ديال les clubs بقوة ما بسال وبقوة ما ولا مسوس، كلشي ولا تيهرب منه. ملي كتشوف حاله البطولة كتخلع، كتقول كيفاش هاد الفراقي غادي يخرجوا راسهم tellement غارقين. نحطوها في الحياة اليوميه، بحال شي واحد tellement كيبقى يغرق راسو في كريديات مع البنكه، كيولي عايش غير باش يخلص كريديات مع البنكه، ما كيبقاش يشوف الدنيا كي دايره، ما كيبقاش يشوف شنو حداه، ما كيشوفش ولادو كيكبروا حداه. هادشي اللي طاري الفراقي ديالنا، tellement غارقين في الديون ديالهم مع ناس اللي استافدوا منهم الديون ديالهم، مع الناس، مع اللعابه ولا مع المدربين ولا مع كلشي، كيولي الغرض ديالهم الاسمى وعلاش خدامين وعلاش عايشين هو انهم يخلصوا الديون ويقلبوا باش يخلصوا هادو اللي قاضيين الغرض. وملي ما غيلقاوش باش يخلصوا هادو اللي قاضيين الغرض دابا، حتى هما غادي يوليو ديون. donc شنو كتولي؟ واحد الدوامة فين كتخلي البطولة تقلب 360 درجه. علاش كنقول لكم 360 درجه؟ لان الفراقي اللي كان كيتعطى بهم l'exemple في la structuration، l'exemple في la formation، كانوا هما الاولين ودازوا هما الاخرين. وهنا ما غنهضرش على الرجاء فين درت حلقة ديك مرة خاصه، ويمكن لكم ترجعوا تشوفوها على الحالة اللي وصلت لها الرجاء. غنقدروا نهزوها نديروا لها اسقاط في كاع الفرق الكبيرة والمرجعيه في المغرب، وكل شيء تبع واحد الموديل، لدرجة انه ولينا كنطالبوا les étrangers يدخلوا و groupe بحال l'OCP bien sûr ياخذ un projet ديال la formation. شنو فهمنا؟ باللي كتجي الجامعة كتقول les clubs انا غنتكلف لكم ب la formation. شنو تفهم؟ شنو هو ال message؟ هو انكم نتوما ما بقيتوش كتعرفوا ديروا هادشي. وتخيل معايا درجه les clubs ديال المغرب اللي كان كيتعطى بهم المثال ما بقاوش كيعرفوا يديروا ابسط الحاجات، ما بقاوش كيعرفوا يجيريو، ما بقاوش كيعرفوا يجيبوا اللعابه، ما بقاوش كيعرفوا يجيريو la formation ديالهم، ما بقاوش يعرفوا يديروا حتى شي حاجة à part خطف خطف خطف، تسنى subvention، تسنى هادي، تسنى هادي، تسنى. واش وصلنا حنا لهاد الحاله؟ كيف ما كلشي خصو يلقى حل. انا بالنسبة لي كلشي مسؤول. مسؤول رقم واحد هو مسير، مسير اللي ما بقاش كيشوف الكره ك passion numéro 1، ولا كيشوف الكره ك tremplin باش يولي مشهور، باش يوليو يهضروا عليه الناس، باش يقضي غرضاته ربما السياسيه، وربما حتى اللي ما دخلش في السياسة كيقضي غرضه ملي كيولي وجه مشهور في les affaires personnelles ديالو. وشفنا رؤساء كيجيو les clubs لان كيبان لهم فيهم غرض. ناخذ المثال ديال البدراوي نهار جا الراجا. واش البدراوي كون ما كانش الراجا في ازمة ماليه غادي يقدر يزعم يقول انني عندي فلوس وانني غنخرج الراجا؟ وشفتوا من بعد شنو وقع؟ باقي الفرق كلشي دابا اللي كنهضر معاه واللي كيشجع اي فرقه في المغرب، اللي كيشوفني كنهضر، راه كيفكر وتيقول وقيلا راه حتى حنا، وغيفكر بلي جا واحد الرئيس قضى الغرض واحد شويه، عطاه وعود ومشى. شنو دار؟ غنجيب لكم لعابه، غندير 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 غندير. دار هادشي كامل، ولكن من بعد باش نرجعوا، فاش رجع السينتا بغى ياخذ فلوسه، c'est pas un investissement. لقى راسو بلي ما عندوش، ما دايرش investissement. هو دار investissement ماشي باش يرجع فلوسه forcément، باش يقضي بهم غرض. ماشي كلشي بغى فلوسه، ولكن كاين اللي ولا مشهور كيوليو كيهضروا عليه الناس. donc الكره ولا مشكل فيها في المغرب بحال اللي كنشوفوه دابا في السوق، اللي من المشاكل الكبيرة من اللي هضر عليهم الولد عبد الله اللي كان في مراكش. donc الكره ولاو فيها شناقه اللي كيهزوا السوق، les agents السمساره. ماشي كاع les agents سمساره، سمحوا لي، راه كاين les agents اللي كيديروا خدمتهم بالموس و fourchette والكرافاطه، وكاين واحد اخرين اللي شناقه، اللي كيهزوا الثمن، اللي كيهزوا السوق. علاش؟ لانهم لقاو ناس اللي كيشريو اللعابه بالميزان ديال السوق، بحال اللي هضر عليه ياسين الصالحي واحد المره، ما عقلتش فين، بان ليا في واحد البلاطو فين كيهضر بلي كاين شي لعابه باقيين الناس كيشريو لعاب شو على وقفه عنده، شو على فخاض عنده، شو غندي نعيد به ولا غندي نلعب به؟ واش باقي اللعاب كيتعبر هكاك؟ اليوم عندنا كلشي les moyens باش نريوسي recrutement. كيبقى bien sûr الكمال على الله، لعاب شنو غادي يعطي، ولكن les critères de réussite كلشي كاين. عندك les chiffres، عندك les statistiques، عندك scouting، عندك الناس اللي كيديروا scouting. ما بقاوش الناس اللي كيديروا scouting في المغرب. هذا على فكرة جاتني ما كنتش دايرة في programme. scouting ما بقاتش كي دار على حقه وطريقه في الفرق الكبرى اللي كانت كتعول عليه، يعني انك دير la détection، الماتشات ديال الهوات يكونوا عندك فيهم عينين كيشوفوا، كيجيو كيجيبوا لك شحال لعب هاد اللعاب، شحال عنده من عام، فين لعب. كانوا الناس مختصين غير في هذا الشيء، كيعطيو الفراقي كاملين. اليوم هاد الناس اللي متخصصين واللي مزيانين خدامين في l'académie، خدامين كيتخلصوا مزيان، لان لقاو ناس يقدروهم ويقدروا الخدمة اللي كيديروا. les clubs ما بقاوش كيجيبوا هاد الناس يقدروهم، ولا باقيين يخلصوهم بحال شحال هادي، ولا باغيين يخلصوهم بالله يرحم الوالدين. لان العاب كتلقى اللي مزيان كيجيب agent ولا كيجيب شي واحد في العائلة يقول لك agent négocier عليه وخصك تخلص. كاينين des clubs اللي باقيين كيديروا des recrutements ciblés، بحال تواركه، بحال الفتح، بحال اليوم بركان في la détection، في كل شيء. المهم من بعد نهضروا علاش كيفاش بركان كبرات l'académie ديالها وكبرات الناس ديال la détection ديالها وجابت، نقدروا نهضروا فيه في حلقة كاملة الا بغيتو. لان اليوم كنشوفوا بطل المغرب قبل ما نلبسوا نصكم، واقع هذا، faut faire avec. ولكن شنو وصل الحال للمغرب، الكره المغربيه، باش تقلب الهرم ديالها؟ انا بالنسبة ليا كيف قلت لكم كلشي مسؤول، لان اولا كتولي la pression ديال ال résultat كتكبر. حنا عايشين في واحد العالم ديال ال digital، كلشي شاد التليفون. شحال هادي كنتي كتخاف تخسر لانك لا غد لي غتمشي للمدرسة ولا غتمشي للخدمه، كتقول غدا. اليوم ما كيتسناش غدا. اليوم ال pression كطلع عندك في les réseaux sociaux ديالك، خصك تدافع على فرقتك في les réseaux sociaux، كتزاد la pression de résultat. انا درت وانت ما درتيش. اش كيدير الجمهور؟ الضغط ديالو وديك la pression ديالو لمن كيوجهها؟ كيوجهها للعابه اللي bien sûr ما بقاوش كيقدروا يبدعوا، وكاين اللي ما عمرو كيقلع لانه ما قدرش يعيش ب la pression، وهذا مشكل ديال اللاعب. والمسير، المسير sous pression، هو مازال عنده غرض بداك الكرسي، راه كيدير des recrutements باش يدير des recrutements بلا ما يكون عنده مدير رياضي، لانه مدير رياضي في المغرب ما كاينش، profil ما كاينش، قليل قليل اللي ما بقاش باغي يخدم في الكره ويكون قريب، باغي يبقى بعيد شبعان منها. قليل كيجيب راسو، ما كيخدمش ليه المدير الرياضي الاول، من بعد كيحيدو، كيبدا يجيب راسو، جيب مع هذا، تفاهم مع هذا، جيب هذا، جيب هذا. ما عندوش عين، ما عندوش légitimité باش يختار شنو اللي peut-être يقدر يخدم الفريق ديالو. donc اللاعب كيجي كيسيني، ما مضمونينش فلوسه من عند اللاعب، ولكن مضمونين من عند الجامعه، من عند الفريق، ولكن مضمونين من عند الجامعه، لان ال système des litiges اللي كريات الجامعة. ما بقاش كيصلاح، ما بقاش كي protéger، pardon، اللعاب كيف تخلق في الاول، ولا كي protéger المسير، لان là tellement de litiges. داك الفريق، كل لعاب باش ياخذ فلوسه اللي مضمونين في الجامعة خصو يتسنى 4 سنين، 5 سنين، كيشد الصف مع خوتو، لانه ولاو بزاف. وعلاش ولاو بزاف؟ حيت كان بزاف ديال غمض عينك صافي دوز ليه. كانوا فروق ما كيديروش جموع عامه، 5 سنين، 6 سنين، عادي مغمضين عليهم عينيهم. كانوا فروق كيبدلوا رؤساء جوج ثلاثة في العام. كانوا فروق كيكملوا باللجنات مؤقته، عادي، كاينش حساب. تخرج من الكره ما كاينش، كتخرج من الكره كيصفقوا عليك، ولا كتمشي كتغبر واحد شوية كينساوك الناس. اليوم عاد ولينا كنشوفوا رؤساء الفرق كيقدروا يتشدوا في الحبس، ولكن généralement ماشي ب des affaires liées ال football، mais ولات الكره كتوصل للحبس. هنا كاين message باللي كاين une volonté ان تنقى شوية الكره، ولكن après quoi؟ après بزاف ديال الوقت ديال غمض عينك دوز ليه، غمض عينك دوز ليه، خلات البطولة ديالنا ما يبقاوش الناس كيقدروا يجيو يحطوا فيها فلوس. واخا البطولة ديالها كيتفرجوا فيها الناس، بقاوش الناس كيجيو ليا وماركه ديالهم اللي باغي فلوس ليه ال football قليل، واللي كيجي كيجي بحال مان عليك، كيعطيك شي بركة قليله اللي ربما كيخسر في تيك توك وفي انستغرام اكثر من داكشي اللي كيعطيك انت كتلصق في التوني. هنا تعرف كورتك فين وصلات. المسؤولية ديال الحساب ما دارتش المسؤولين على الكره المغربية au bon moment، يعني بقى بزاف داك laisser-aller وكلشي بقى مغمض عينيه، خلي التراكمات تكبر، خلى داك البالون كيكبر. بحال اللي قلت لكم قبيله، المسالة ديال الكريدي كيكثر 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 كيكثر. اليوم باش تحاول تلقى حلول الدولة وانها تجيب les sponsors وتحاول تقنع les investisseurs، بحال اللي دار دابا مسؤولين الرياضيين تجمعوا ومدران responsable وداك الشيء اللي قرينا كاملين ووصلنا ليه كاملين الاخبار، ولكن après quoi؟ وشحال خاص هاد الشركة تعطيك باش ت éponger les dettes ديال des clubs اللي كاملين واصلين للملايير؟ حيت كلشي déjà كيبغي recruter، كلشي باغي يدير بطوله، كلشي كي recruter، كلشي كيغرق راسو مع مدربين، ها اللي جايبهم سنين لي 3 سنين وخصو ي résilier معاه، ها اللي مرونه. هادشي كامل لان هضرنا bien sûr على المشاكل اللي كانت في الكره في المغرب ديال le manque de structuration ديال les clubs. mais الحل اللي كيبان لي انا هو كيف ما الدولة غمضت عينها، الدولة ت sauver la casse. هو الحل اللي كاين. ما باش لان il faut غادي تحاول انها تقنع des investisseurs، يمكن كي تقدر تلقاو حلول، حيت l'intervention de l'État اليوم elle est urgente باش ت sauver البطوله، لان من هنا 2030 الناس غيبداو يشوفوا بطولتك، حيت الا وصلت بهذه الحالة ل 2030 تقدر ما توصلش، تقدر توصل ببطولة خاوية ما فيها حتى واحد. تقدر توقع، ولا وقعات راه غتكون كارثه، لان ما يمكنش تبقى غادي à deux vitesses. ما يمكنش تشوف منتخبات ديالك bling bling كيسافروا كيرانا، كتشوف فراقي ديك الحاله، ما كاين الفراقي اللي ما قادرينش يخلصوا اللعابه ديالهم pendant des mois، كيوليو libres وكيمشيو، وماشي اي فراقي. كاين الفراقي اللي عايشين حيت كاين واحد السيد هاد الساعة باغي يعطي فلوس وغدا ما يبقاش. باش توصل الفرقة انها تسير راسها اليوم خاصها تكون éponger les dettes، وباش éponger les dettes ما كاين حتى شي حل من غير انه ت injecta فلوس في البطوله. وت injecta فلوس في البطوله، طلع الحلول نتوما قولوا لينا، انا مع حافاتش معكم ديما النقاش في les commentaires، ونخليوه هنايا ونقدروا نكملوا مازال الحلقة ونعطيو plus de détails ديك الساعة الا بغيتو ولا تفاعلتوا مع ال sujet وعجبكم، نعطيو les détails ونعطيو كاع الارقام الى خاص. ولكن شنو الحل اللي كيبان لكم من غير اننا نعطيو للناس فلوس؟ bien sûr غادي تكون تتبع، bien sûr غتكون محاسبه اللي كتقدر تادي للسجن باش تخلص القديم وتبدا تقاد شوية جديد وتقاد الساس، بما تكبر داك ال projet ديال la formation وزدتي شوية هنا ولقمتي شوية باللعابه المزيانين ولقمتي شوية ب les bons étrangers باش تقدر ترجع بطوله ديالك تنافسيه. حيت اليوم البطولة ديالك ما بقاش تنافسيه، ما كنهضرش بيناتها، كاينه شوية الكره وكاينين الدراري اللي كيتقاتلوا. انا بالنسبة لي ما حد ما كاينش une discussion générale باش البطولة ت sauver راسها، راه غنبقاو غاديين وكنغرقوا، لان هذا العام غنشوفوا اللي غيطرا، العام الجاي غيكون اسوء ما غيكونش احسن. كنهضر على les finances ديال الفرق، les finances ديال الفرق. كيف قلت لكم، الا بغيتو نكملوا النقاش وعلاش البطولة ديالنا en faillite ونجبدوا الارقام، مرحبا، نقدروا نديروها في الحلقة اللي جايه، ولكن يمكن كاين منتخب، نقدروا نسبقوا المنتخب ونرجعوا نهضروا على المشاكل. كاين الوقت فين نهضروا على المشاكل الكره. من هنا لتما تهلاو ليا في راسكم، هضروا معنا les réseaux sociaux ديما، بلا ما نوصيكم، النقاش مفتوح والاسئلة نجاوبوا عليهم هنا في les réseaux sociaux ولا في راديو مارس ولا في l'écrit في les articles تقدروا تقراو. تهلاو في راسكم وتعيش الكره.